السلام عليكم ورحمة الله. اليوم رح نبدأ مع تصحيح لحرف الخاء عند إحدى الطالبات. فتصحيح الخاء. طيب، الخاء الآن عندنا مفهوم الشخير. طيب، هلا الشخير كعموم هو عملية حركة وتردد الأنسجة لما يصير أثناء الصوت. احنا ما عندنا صوت هلا موجود في الخاء، صح؟ من حروف النفس. حث وشخص سكت. فبالتالي هذا الحرف ما له صوت، انما الصوت ينتج من احتكاك الانسجه. بس انا الانسجه اللي بدي احكي عنها، خلينا نشوف مره ثانيه المخرج. طيب، هذا الفم. هلا انا الخاء عندي مخرج الشخير ممكن يحدث عند مخرج الخاء الحقيقي، ممكن يحدث هون خاء اللي هي عند وين؟ عند جذر اللسان، أدنى الحلق، صح؟ الأدنى من الحلق عند جذر اللسان، يعني جذر اللسان، الأنسجة تاع جذر اللسان اللي محببة ومنثنية ومخفية عن الرؤية، يعني أنت ما بتشوفيها هاي المنطقة. فإذا هذا التردد هون ممكن أسميه شخير. خاء شرع الصوت. أنا السؤال مرة ثانية، نرجع مرة ثانية، شو معنى شخير؟ هو أصلا الخاء كيف يطلع صوته؟ خاء. انت ما عندك انت نفس، من وين جبتي الصوت؟ لحظة الأنسجة قاعدة بتتذبذب وبتخبط ببعض. أيوة، هذا هو الشخير. هلا هذا الشخير ممكن يحدث هون في المكان الصحيح، بنسميه خاء سمع الصوت. ممكن يحدث هون عند اللهاء، عند منطقة اللهاء بتصير سمع الصوت. وممكن يحدث أقرب للقاف والكاف، بيطلع. فالشخير هو عملية الاحتكاك. أنا بطلع الحرف عندي بالاحتكاك، هو الإشي الوحيد اللي بعمله. واحتكاك زائد تردد، يعني الأنسجة مش بتسكر، بتحتك وبتسكر، لا هي بتحتك وبتتردد. هذا هو الشخير. حتى أقول لك في شخير عند الأوتار، للعلم علميا في شخير عند الأوتار، هذا رقم 1، هون 2 اللي هو الصح طبعا، هذا هون الصح اللي بدنا إياه، هون 3 وهون 4. وفي شخير حتى يحدث بالأنف، هذا في الأنف. الأنسجة الأنفية أوكي هي اللي عم تخبط ببعض، يعني هاي في الأنف نفسه. فإذا مرة ثانية الشخير 1 2 3 4 5 مواضع له. فعملية الشخير هي الاحتكاك وهي التردد، بس وين بتحدث؟ هو هذا اللي بدنا إياه نوصل فيه لحرف الخاء. هلا أعطيني أنت حرف الخاء اللي أنت حكيتيه، بس أعطيني الخاء. خاء الساكنة بالبخلي، احنا وقفنا عند كلمة البخلي. مختالة. بالبخلي. بالبخ. هلا بلشت تنزل عندك. انت اول وحده اعطيتيها عند القاف والكاف. لا اول شيء مش كاف الشخير عندك. فاذا الشخير ليس عيب، السؤال وين مكانه. فهمتي الفكره؟ فاذا انت عندك اياه عند القاف والكاف، هون بتردد زائد ما فيش احتكاك كافي، مش سامعه صوت حتى بدي اعمل لك اياه عند القاف والكاف، الغلط اللي انت بتعمليه. بس شوف الفرق. فانا بدي اعمل الشخير تاعك اللي هو عند مخرج الخاء والقاف. اعملي انت بالبخلي. شايفي هيك عملتي، ما في حتى احتكاك. انا لا بدي احتكاك اكثر، بصير في شخير. ما هو بدي اياه. الشخير مش هو المصطلح اللي غلط، مكانه هو الغلط. هذا حكى عنه الدكتور محمود الحسين، حكى عن الشخير. حكى أنا بيجيني شخص يحكي لي عندي شخير أو عندي شخير أو صح ولا غلط، بقول له سمعني إياه عشان أقول لك إنه صح ولا غلط. فإذا مش الشخير الغلط، الشخير هي عملية الاحتكاك والتردد. أنت ما عندكيش الاحتكاك بالمرة، أنت بتعملي هيك، بتوقفي بهاي المرحلة. يمكن، ما هو إذا تدربت على شيء خاطر ما بطلع أسمعك الصوت. مرة ثانية، خاء بالبخلي. هلا أحسن. أنا بعرف أجيبها هاي، بس إني فكرها غلط. لا هاي صح، بس عمقيها. هلا أول شيء بدك تجيبي الاحتكاك. مرة ثانية أعطيني البخلي. بالبخلي. اعمليها الأخ. هلا هاي مكانها وين عم تعمليها الآن؟ عند اللها نزلت، بطلت عند القاف والكاف. بس أنا ما بديها عند اللها، أنا بديها في الحلق. لا أعمق.
ايوه انزلي فيها عند الغين، اقرب الغين. لا اعطيني عين. عين. ع. حاولي عندي. ايوه اعمق. بلشتي. بالبخل. بالبخل. انزلي اكثر. بالبخل. ايوه بلشتي. بالبخل. هلا الشخير رجع، او الحركه الصحيحه للخاء رجعت، الاحتكاك اللي هو حرف الاحتكاك. انا بدي هلا انزله، انزل فيه لتحت لعند الحلق. بالبخ. شوفي الفرق بين الصوتين. شو الفرق؟ سمعتي؟ ايوه هلا بلش يطلع في المكان، بس لسه كانك بدك تبلعيه اقرب للداخل. اعطيني كاف. ك صح عندك. قو. هلا القاف صحيحه. احنا قبل ما نتصور ما كانتش صحيحه، هلا هالمكان. شفتي وين القاف؟ بتحسي كانها بالزاويه بين نهايه الحنك وبين وانت نازله على الحلق، يعني في زاويه بتحسي عميقه. قو. ايوه قو. هلا خو. هاي لا بلش يزبط الصوت. خو. بالبخل. خا كمان مرة. بالبخل. ممتاز، قربتي على المكان الصحيح. شفتي الفرق؟ وين كنتي انت؟ كنتي وبدون احتكاك. بالبخل. وبين بالبخل. بالبخل. ايوه بدون ضم شفايف، لانك لو عملتي ضم شفايف اثناء تفخيم الخاء شو حيصير معك؟ هذا الصوت بالبخ، بتحسي فيه واو مخلوطه معه، اللي هو اشمام الحروف المفخمه، بيطلع معنا صوت واو اثناء صوت الحرف. فمره ثانيه بالبخل. اعمق شوي. بالبخل. ايوه خا. خالدين. خا. انزلي. ايوه هاي صح. خالدين. شفتي الفرق؟ فاذا الشخير هي عمليه الاحتكاك والتردد، هذا بدي اياه، بس السؤال وين مكانه؟ في عند الاوتار، في عند مخرج الخال صحيح، في عند اللهاء، في عند القاف والكاف بحط مرات شخير، وفي مرات بحطه في الانف نفسه. احنا اللي بدنا اياه هاي صح، من 5 هدول. يعطيك العافيه.